صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا النبي عبدك محمد
اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا